فيديو اليوم ان شاء الله رايحه تكون فيه وصفتين. الوصفه الاولى رايحين نديرو بطبوط بعجينه خفيفه للغايه وبحشو جد بسيط، راح يكون بحجم عائلي ان شاء الله يعجبكم. حنبدا بالعجينه، راح ندير كاس نتاع الماء دافي مع كاس حليب دافي، راح نضيف لهم ملعقه كبيره سكر وملعقه كبيره خميره فوريه، راح نخلطهم مع بعض ونضيف لهم كاس سميد يكون ناعم. خلطهم مليح مع بعض ونخليهم يخمروا 5 دقائق لا اكثر. بعد 5 دقائق راح نضيف لهم 3 كيسان تاع الفارينة ونضيف لهم الملح طبعا. نجمع العجينة نتاعي برك، ما تحتاج انها تتدلك بهذا الشكل. من بعد نخليها تخمر لي ربع ساعة. بعد ربع ساعة راح نقسمها الى كريات. انا حبيته يكون حجم كبير، حجم عائلي. كيما نتوما تقدروا ديروا الحجم اللي تحبوه. راح نبسط الكريات نتاوعي سمك نصف سنتيمتر ونديرهم يخمروا ونغطيهم بمنديل. خليهم حتى يخمروا لي تقريبا يحتاجوا 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة راح نحطهم في مقلة يكون ما يلصقش، ما نضيف له والو هذاك المقلة، ونخليهم حتى يحمروا لي من الجهتين وتتنفخ، يعني الحبة نتاع البطبوط نتاعي تتنفخ هكذا. انا سرعت الفيديو برك باش ما يجيش طويل، لكنها تاخذ شويه الوقت يعني باش تتحمر لك الجهتين، بما انه النار تكون متوسطه ماشي ناقصه وماهيش زايده. نكمل كامل حبات البطبوط بنفس الطريقه ونحطهم بجيه. حنوجد الان للحشو. راح ندير مقله فيه الزيت، راح ندير له البصل انا اخترت البصل طويل يجي بنين، ونضيف له صدر الدجاج كنت قطعته الى مكعبات. نضيف له 3 سنينات تاع الثوم، نصف ملعقه كمون، توابل الدجاج، كركم وفلفل كحل، وبالطبع ما ننساوش الملح. خليهم يتقلاو على النار حتى يطيبوا لي. من بعد حنحكم البطبوط نتاعكم تشوفوا كيفاش يجي فارغ من الداخل ويجي خفيف بزاف. راح نحشيه بهذاك الحشو وراح ندير فيه الفرماج اللي حبيتو نتوما تستعملوه. انا استعملت موتزاريلا وشيدر، ونرجعه فوق النار حتى يذوب لي هذاك الجبن هكذا. والبطبوط نتاعي ها وجد، تقدروا تضيفوا له سلطه او طماطم او اللي حبيتوها كما تقدروا تخليوه هكذا. ثاني وصفه ان شاء الله راح ندير البصل تاعي يتقلى مع الزيت. حنضيف له 3 سنينات تاع الثوم ونضيف له صدر الدجاج. راح ندير بيه هذا الصدر لي بولات، يعني اللي ما عندهاش باش ترحي الدجاج ولا هذه الطريقه جد سهله وبسيطه وسريعه صحيه في نفس الوقت. يعني طيبي صدر الدجاج من بعد تفتيه وديريه دي بولات خير من اللي ترحيه من الاول. انا ضفت له هنايا توابل، درت له كمون، كركم، زنجبيل، فلفل كحل وملح. خلي هكذا يتقلى. من بعد رايحه نمرقه ونضيف له الحميصه تكون طيبه نص طياب،
ونغلق عليه حتى يطيب لي الدجاج. من بعد عندي بطاطا قطعتها خشين، رايحه نقليها في الزيت، مانيش نخليها طيب، جست ما تتحمر لي الناحيه. من بعد عندي الدجاج فتتو، خرجته بعد ما طاب، فتتو درت له الحشيش، درت له فرماج، ودرت له 2 حبات نتاع البيض. نخلطهم كامل مع بعض ونشكلهم ديبولات بهذا الشكل. من بعد راح نرجع البطاطا نتاعي، بما انها ماهيش طيبه راح نرجعها على لاصوص. ضفت لها برك شويه نتاع الماء لان لاصوص تاعي نشفت لي، ونضيف لها هذوك لي بولات باش يزيدوا يتحكموا لي. نغطي عليها 5 دقائق، وهذا الطبق نتاعي بعد ما وجد يجي بنين، والبطاطا تجي بنينه من الداخل لانه صدر هذاك تاع الدجاج طاب في هذيك لاصوص. ان شاء الله وصفات اليوم تكون عجبتكم وتجربوها. ما تبخلوش علينا باللايك والبارتاج، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.